بسم الله، السلام عليكم، سبحان الله وبحمده. انا كما تنقول لكم ديما، هذا واحد الفيديو ديال اختنا شي مازيغيه، هي تلقى انا كتندير تتيكمل فيديوهات تنخليهم هكا في امان الله. انا ماشي تندير هكا باش تثقوا بيا ولا شي. المهم الوقيته اللي تنساليو هي اللي تنبداو نديرو واحد الفيديوهات قدامنا وتنتفرجوا منها، تنستافد منهم ومنهم تيدوزو تنديرو الواجب ديالهم. هذا ما كان ان شاء الله. بسم الله، توكلنا على الله والحمد لله والشكر لله والسلام عليكم ورحمة الله. نتمنى لكم التيسير والنجاح. اليوم عندي هنا واحد شوية ديال اللحيمات، غندير الطنجيه اللي غادي ندير انا غير في الطنجره. ما عنديش انا الكوكوت، ما بغيتش انا الكوكوت عندي، لكن عندي هاد المكونات غير قلال نديرهم في الكويميده ديالي. غادي نقص ليها تقريبا ساعة، ساعة الا ربع هي طايبه. قلت لي غدير ليا في الكوكوت، لا غدير ليا في الكويميده. بسم الله وتوكلنا على الله. عندي هنايا ما يختص في اللحيمات اللي غادي نهزوهم في الكويميده ديالي. بسم الله. اللحيمات تتكون فيهم القياس ديال الدهون اللي تنبغيو. بسم الله هكا. بسم الله نجيب الطنجره ديالي اللي هنايا. بسم الله توكلت على الله. عندي 3 الفصوص ديال الثوم، ما غاديش نفكهم، غنخليهم هكاك. تيبغي الكمون حبوب، ما تتبغيش الطنجيه الكمون مهرس ترده مرة. غادي نجيب شوية ديال الماء الطايب اللي غادي نقدر به القدرة ديالي هو هذا. بسم الله. غندير فيه الطريقة ديال الزعفران الحر، طنجيه مع الزعفران الحر تبارك الله وما شاء الله. شي شوية شي زغيبات القياس من الزعفران، شي شوية صعيبة على ال tension. بسم الله. عندي هنايا الحامضه اللي غادي باقي نغسلها، ما غاديش نديرها هكا، لقيتهاش مالحة شي شوية خصني نغسلها. الا جيت نديرها المكونات اللي عندي قلال غنديرها هكا بالسلامة. عندي طريقه البزار شوية شي ما يتاس، شوية البزار غير قياس. بسم الله. عندي واحد الطريقة ديال الخرخور مزيان. عندي هنايا شي شوية ديال الفلفله مطحونه ديال الدار، غنخوي هنا باش يبان. ومعلقة ديال السمن. انا ما درت الملحة، عندي السمن مالح وعندي سميتو وعندي داك مصير مالح. بسم الله. غنخوي هاد الماء هكا. هذا هو المصير ديال الطنجيه، الطنجيه مراكشيه والطنجيه المهم الطنجيه مغربية، حنا غنقولوا الطنجيه مغربية. حتى ما عنده الطياب ديالو خاص به، الا حنا المغرب كلنا حنا المغاربة بحال بحال. فاصا تيطيبوا طياب مراكش، مراكش تيطيبوا الطياب ديال اي بلاد. الحمد لله حنا المغاربة كلنا بحال بحال. غادي نجيب شي شوية ديال الزيت، القياس ديالي ديال الزيت اللي غادي ندير جد ما يكون 3 المعالق حتى 4 صغار هكا كافي. غادي ندير الكويميله ديالي هكا. داك المصير غادي يطيب وغادي يذوب حتى هو. نسيت قزبر الحبوب غادي نجبدو حتى هو نديرو. معلقه كبيرة ديال قزبر الحبوب. كنقول شي حاجة نسيتها، خصني تبارك الله هي الكويميله معتبره. دابا غنشعل عليها، ما فيها لا بصله ما فيها قزبر خضر ما فيها حتى شي حاجة. هادو هما المكونات اللي غادي يكونوا فيها ملي تيبغوا نتلاقاو. بسم الله. غندير واحد التحلية اللي غنحتاج هنا نص لتر د الحليب اللي تنطيبو تنفيضو مزيان، تندير فيه نص كاس مع مرش ديال السكر هكا. ما نديرش داك السكر حيت معبور، عاود نردوه هكا. عندي هنايا 2 علب ديال البسكويت، علب صغار نحطوهم. غندير واحد راس معلقه صغيرة la vanille. الكمون غير معلقه صغيرة. راس معلقه صغيرة la vanille. هكا تندير جوج بيضات. هكا كلشي غنجمعو في هاد ال moule. بسم الله. غندير واحد طريقه الملح شوية شوية. وغادي نجيب هادشي كله هو غادي نطحنو. عندي هنا ملي نطحنو عاد غادي نتلاقى بكم نديرو في ال moule الزجاجي اللي انا درت فيه الكراميل. الطريقة ديال الكراميل راه شايفينها بشحال من خطره بلا ما عاودتهاش معكم. المهم الا بغاوها البنات ولا شي ولا الدراري اي واحد بغاها غادي نعاودها معكم، ما كاين حتى شي مشكل. انا الكراميل ديالي ديما تنديرو في الكاسرونه بلا بالما ديالو، تنخليه حتى تيطيب باش هو تياخد حقه في الطياب وما تيتحجر لياش. غادي نطرب ان شاء الله هذا الخير ونتلاقى بكم فاش نكبوه هنا ونديروه في الكاسرونه يطيب. بسم الله. المكونات ديالي مطحونين مزيان. غنجيب المصفات والكراميل يكون ناشف ما يكونش تيتلصق لينا في يدينا. نبداو تنضربو في الماعون نبقاو بحالو بحال الدجاج، بحالو بحال السكر. داك الماعون وداك الشيء والسكر تيكونوا كلهم بحال بحال، تيكون قاصح عندنا. حتى الا كان سميتو نحطو في الماء البارد اللي حتى تيجمد لينا هاد الكراميل يكون قاصح باش ما يتخلطش ليا شي مع المكونات الاخرين. هادشي اللي كاين. غادي نجيب الصفايه وغادي نجي نصفي هادشي مزيان، ما تعرف لا تكون فيها شي حاجة. هكا ان شاء الله الخليط ديالنا مزيان ما فيه حتى والو حاجة. بسم الله. غادي نجيب papier هكا السلوفان. نحطو عليه مزيان هكا باش هو يحتفظ لينا على السخونيه. قسمت حدايا خدامه بيديا ما كاين مشكل. ندير هكا، ندير papier cellophane والو. عاد نعاود نكمل في الالومنيوم هكذا مزيان باش نغلقو فيه الصوص دغيا تيبغينا. هنايا فوق النار دايرة الماء في الكويميله هكا في المقيله ديالي كبيرة هكذا، تندير الماء طايب وتنخليه يكون تيغلي. عاد نحط فيه ال moule ديالي هكا. بسم الله توكلنا على الله ونردو البال ان شاء الله. ما عندنا بلاش نخافو. دابا غطيت عليه مزيان. الا باقي نحط عليه شي غطا راه غادي نحط باش يزنت عليه مزيان البخار الماء. وبغيت نخليه غير هكاك، نخليه ما نخاف منه حتى شي حاجة. ان شاء الله غادي نخليه هكذا يبدا يطيب ونقص عليه باش ما يدير ليا داك البيض يولي طايب ليا بحال الشكل ديال لومليت، بيتو باش يطيب كريم يجيني كريمي مزيان ان شاء الله يا ربي. يمين اما الكويميله ديالي راه باقي تنطلع عليها مزيانه، باقا البلول ديالها هو هذاك. ان شاء الله غنجمع طبلتي بيد ما تنوجد الشلاضه ونحط الغدا الا بغا سيدي ربي. بسم الله ما شاء الله. الطنجيه ديالي طابت تبارك الله كيف بغيتها. نجرب قدامكم تتشوفوها كيف ما تشهيتها. وكما قلت لكم تقريبا دات معايا ساعة الا ربع تتجي وتنقصوا ليها تتكون هي هذه تبارك الله وما شاء الله. وغادي نكبوها، غادي نقدمها هنايا في هاد الطبيصيل ديالي. انا ما درت فيها لا خضرة لا حتى شي حاجة، خليتها كيف ما هي. ما تدار الخضرة في الطنجيه ديالنا، ديك التويمه طابت وكلشي طاب، كلشي مشى. ولا داك تقريبا ديال المصير داب حتى هو. هانتوما طنجيتي ما تلصقات ما حتى شي حاجة، بقات هي تبارك الله وما شاء الله. نتمنى اللي دارتها ما كندير فيها. تنقدمها هكا، تنقدمها مع الشليضات ديالي. بصراحة نجيبو الشليضات قدامي هنا، خبيز ديال الدار. الشليضات هما هادو تيكونوا طبق من الشليضه تبارك الله ما شاء الله مقاد على حقو طريقو. طبق مغربي ديما تيتقد مع الشليضات مغربيين. اش عندي هنا؟ l'avocat ومطيشه وبصله ومعدنوس الى اخره، وخص شي شوية ديال خيزو محكوك وفجل، وخص حتى هو الفجل داك الفكوس درتو بالليمون، عليها عطيتو هاد القضية ديال الليمون باش يبان. الغدا ديالنا هو هذا، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. اما بالنسبة لل flan ديالي انا باقي هو تيطيب ان شاء الله، هاد الصوينيه باش يطيب مزيان. صلوا على مولانا محمد الحبيب. بلاتي نحيد هاد الطنجيه هنا وغادي نجيبو ال flan باش تشوفوه كيفاش شاد. دايرة ليه الزيت من التحت. ها هو ال flan ديالي تبارك الله، راه هو شاد تبارك الله، تنقيسو صافي شاد. انا ال flan ما غاديش نحلو، انا لقيتاش بغيت نمشي نتزي به، ما غاديش نجبدو نحلو، غادي نخليه دابا يبرد وغادي نديه بغيت نتزي به واحد الطفيله عند حباب الله. هذا ما كان، كل حاجة تنديرو ليها تنعطيوها واجب ديالها. غير انا شاركت معكم الطريقة هي هذه. غادي نردو نخليه يبرد مزيان بيد ما نتغدى وبين نخرج وغادي نديه في يديا. الفيديو ديالي هنا تسالى، نتمنى لكم تيسيروا لهنا. خبيز راه وريتو لكم تبارك الله، خبيزات اللي تيجوش هو منهم محمرين ومقادين. ونتمنى ان شاء الله اللي دارت شي حاجة الله يكمل عليها بخير، والله يكمل على الجميع، الله يسخر لنا وليكم. وتنسلم عليكم وتنقول لكم بارك الله فيكم. الغدا ديالي هو هذا ان شاء الله، غندوزو للطبله انا والولد ان شاء الله ونتغدى غدانا. ونتمناو الله ينجح الوليدات، دعوا معاهم وعطيهم الخاطر، وسيدي ربي ما غادي يخيب. هذا ما كان، نتمنى من سيدي ربي اللي لا يخيب اللي هو مسلم، لا منا حنا ولا لا اساتذة ولا الدراري، كلشي يدير مجهودو وسيدي ربي ما غاديش يتخلى عليهم. يلا السلام عليكم ورحمة الله.